هيك شايف الاولاد بقولوا يا ما بدنا ناكل، بقولوا ما فيش اكل بدنا من بالجوع. بشرب ميه وسخه، بنغسل غسيل بميه وسخه. يعني ايش هالحياه هذه؟ والله العظيم ما يعيش، الموت اصلح من هالعيشه. اقسم بالله بننام بالجوع انا والاولاد، بسكتهم يوم ما يوم، بجيب بسكوته حاجه بليمونه بقشره برتقانه بسكتهم. بقول لك عشان فيش طحين بتجيب علف الدوام وبنطحنه، ولحتى الان ما فيش. يا ريت تدور عليه نلاقيه، لو تدور عليه بيمشي الحال. الحين مقطوع وما ايش. يا ريت فيه يا اخويا، يا ريت فيه. جبنا مره ومرتين وبعدين كان قطع. قبل ايام القائمين او اللي هم الناس اللي كانت حراسه على المساعدات الاحتلال قصفهم، فالاحتلال هو المسؤول عن تجويعنا.